Je vais faire le mousse chocolat. C'est comme 5 pièces de disons. C'est 150 grammes de chocolat noir. C'est 150 grammes de sucre, 40 grammes de beurre et je vais faire là. بسم الله الرحمن الرحيم. مرحب بيكم في حلقه جديده من مطبخ نوح. هنعمل النهارده حلو فرنساوي، وبمناسبه الصيف هنعمل موس شوكولاته. يلا بينا. ودلوقتي هنقول المكونات. معانا 5 بيضات، 150 جرام شوكولاته سمراء او سودا، و 150 جرام سكر، و40 جرام زبده. يلا بينا. دلوقتي هنحط الزبده والشوكولاته على النار يسيحوا، بس ما ينفعش نحط الشوكولاته على النار تسيح على طول، لازم نعمل حمام بخار ونبدا نسيب الشوكولاته تسيح. يلا نكمل. دلوقتي فصلنا الصفار عن البياض وهنعمل بياض مارينج. هنضربه. اول ما يعلى معايا كده انزل بالسكر شويه شويه. هنا بعد الشوكولاته ما ساحت، انا مش عاوزها سخنه، انا عايزها بس مجرد ان هي تسيح. وهنا صفار البيض، احط بس سنه ملح صغيره عشان تكسر ان كان فيها زفاره. نقلبها كويس واقوم نازل عليها بالشوكولاته. اقلبها. اتقلبت، اقوم نازل عليها بالراحه على بياض البيض واقلب كده. ما تقلبش جامد خالص، قلب بالراحه برفق من فوق لتحت من تحت لفوق. اول ما احس ان كلها بقت لون واحد يبقى كده هي نكست كويس. ودلوقتي جينا مع التقديم. امسك شويه كده، احطهم في كاس. يدخلوا التلاجة نص ساعة ونطلع نكمل تقديم. دلوقتي بعد ما قعد نص ساعة في التلاجة أنا هبدأ أزود مكسرات. كده انتهينا منه، وبألف هنا وشفا.